ليه كل ما ابدا في حاجه بسيبها وكل ما اتحمس ليها بزهق؟ قالوا لي انت مش مركز وانك مشتت، بس الحقيقه ان انا شخص متعدد الشغف. عمرك بدات حاجه بحماس وبعد شويه زهقت؟ قلت تتعلم جرافيك وبعد شويه بدات تفكر تتعلم برمجه، وبعدين في الاخر بدات تفتح قناه يوتيوب وبدات تقول طب ما اكتب كتاب. ولو ده كله حصل معاك فانت اكيد سمعت الجمله دي، ركز في حاجه واحده بس السؤال الحقيقي هنا هو انا مشتت ولا انا شخص متعدد الشغف ولسه مش لاقي الطريق؟ انا محمد اسماعيل وده مش فيديو نظري، ده فيديو من تجربه حقيقيه. انا في تحدي مجنون على يوتيوب ان انا اوصل ل 1000 مشترك و4000 ساعه مشاهده في شهر واحد بس جاي اعرفك في نفس الوقت يعني ايه شخص متعدد الشغف. الناس دايما بتحب التصنيفات، ده مهندس، ده طبيب، دي فنانه، بس في نوع تاني من الشخصيات ما ينفعش يتحط في خانه واحده بس. الشخص ده كل ما يسمع عن مجال جديد بيشده ويجذبه، بيحبه ويجربه ويتعلم ويبدع فيه وبعدين ينتقل لحاجه تانيه. الناس بتسميه مشتت ولكن اسمه الحقيقي شخص متعدد الشغف. والمعنى ببساطه انك مش شغوف في حاجه واحده بس، انت عندك طاقه وفضول يخلوك تتعلم وتشتغل على اكتر من حاجه. وعلى فكره في ناس كتير مشهوره كانت كده، ليوناردو دافنشي رسام وعالم ومهندس، ايلون ماسك بيزنس وتكنولوجيا وذكاء اصطناعي وفضاء. الناس دي ما اختارتش مجال واحد، هم جمعوا شغفهم في حاجه واحده وخلقوا لنفسهم طريق خاص. وده اللي انا بدات اعمله في التحدي بتاعي. انا بحب اتكلم وبحب ابحث وبحب امنتج، فليه ما اجمعش ده كله في قناه يوتيوب؟ ليه ما ابداش مشروع من غير ما اضطر ان انا ادفن باقي مواهب؟ بس في سؤال مهم، ليه الاشخاص متعددي الشغف بتتعب؟ لو انت شخص متعدد الشغف فانت غالبا مريت بالاحساس ده. كل ما بتبدا في مجال بعد شويه بتحس انك بتضيع وقت، تبدا تسال نفسك هو ليه ما عنديش تركيز؟ ليه كل الناس ماشيه في خط مستقيم الا انا دايما متفرع؟ بس انا عايز اقول لك ان المشكله مش فيك ولا في عقلك، المشكله ان المجتمع متبرمج على الطريق الواحد بس. واحنا صغيرين دايما بنسمع اختار تخصص، ركز على هدف واحد، ما تشتتش نفسك. بس ده بيخلي الشخص متعدد الشغف بيحس بالذنب دايما، بيحس انه قليل ويحس انه اقل من اي حد لانه مش قادر يلتزم بحاجه واحده لفتره طويله. بس انا عايز اقول لك ان الحياه بالنسبه لنا مش خط مستقيم، هي شبكه واسعه من الافكار والتجارب بتاعتنا. قررت بدل ما احارب ده احتويه في التحدي بتاعي. ليه اختار مجال واحد وانا اقدر اقدم محتوى في كتابه وفي تقديم وفي بحث وفي مونتاج وفي تنظيم وكل ده جوه فيديو واحد على يوتيوب؟ وهو بالتحدي ده بحول التشتت لقوه دافعه ليا. بس انا عايز اقول لك ازاي الشخص متعدد الشغف يلاقي طريق. مشكله اننا اتعودنا على حاجه غلط، اننا ندور على مجال نهائي كانه شريك حياتك. بس الحقيقه انك كشخص متعدد الشغف مش لازم تختار مجال واحد، انت محتاج تختار مشروع. طب يعني ايه الكلام ده؟ يعني بدل ما تقول انا عايز ابقى مبرمج، قول انا عايز اعمل تطبيق يعلم الاطفال الرسم. في الحاله دي هتستخدم شغفك وهتستخدم التكنولوجيا وهتستخدم الفن كلهم في مشروع واحد بس. فاهمني؟ زي اللي انا عملته بالظبط. انا بحب اتكلم، بحب اكتب، وبحب اقرا، وبحب ابحث، وبحب منتج كل ده. فبدات قناه يوتيوب. مثلا في فيديو النهارده كتبت السكريبت باستخدام شات جي بي تي، وصممت الصوره المصغره باستخدام كانفا، ومنتجته بسرعه على كاب كات. والموضوع اللي بتكلم فيه الشخص متعدد الشغف هو نتيجه فضولي وقراءتي عن التنميه البشريه. فانا ما اخترتش حاجه واحده، بنيت منصه تخليني استخدم كل شغفي واطلع منه قيمه للناس. يعني لو عندك شغف بالرسم والبرمجه والموسيقى، ابني لعبه فيها رسومات من تصميمك وموسيقى من تاليف. لو بتحب الكلام والبحث والتنميه اعمل قناه زيي او اعمل بودكاست. لو بتحب الطبخ والتصوير والقصص اعمل لي قناه اكل تحكي فيها قصه كل وصفه. والسر هنا مش انك تتخلى عن حاجه، السر هنا انك توصل كل الخطوط ببعض وتخلق حاجه جديده تماما عن الواقع. في سؤال انا دايما بساله لنفسي، هل التحدي ده ممكن ولا خيال؟ يعني تعالوا نكون واقعيين، 1000 مشترك و4000 ساعه مشاهده في 30 يوم صعب جدا ومش رقم سهل لكن مش مستحيل. الناس دايما بتحب تشوف النتائج بس قليل اللي بيوريهم الرحله، وانا هنا عشان اشارككم الرحله بكل تفاصيلها، التعب والتردد وقله المشاهدات في الاول واللحظات اللي بحس فيها ان انا بكلم نفسي. بس خليني اقول لك على حاجه، لو كل يوم بدات تدور على انك تعمل حاجه بطريقه مثاليه مش هتعملها. زي مثلا عندي شغل وعندي بيت وعندي مسؤوليات ووقت قليل جدا، بس احب اقول لك ان انا بدات حتى لو انا مرهق وحتى لو الفيديو مش كامل. المهم ان انا اواظب والمهم ان انا اكمل والتزم. يعني كل فيديو انا هنزله هو طوبه ببني بيها حلمي، حتى لو الطوبه دي صغيره المهم ان انا ما بطلش. عايز اقول لك ان انا مش بوعدك ان انا هنجح 100%، بس بوعدك ان هكمل وهبني طوبه طوبه معاك، وكل يوم الفيديو هيكون احسن من اللي قبله ان شاء الله، وكل يوم هشاركك كل حاجه بصراحه. فنصيحه ليك، لو انت بتفكر ابدا وانت مش جاهز خالص، بس اهم حاجه ان انت تبدا. يعني بصراحه انا مش عارف ايه اللي هيحصل بعد التحدي ده، ممكن احقق الهدف وممكن لا، بس اللي انا متاكد منه ان انا مش هبقى نفس الشخص اللي بدا التحدي ده في الاول. 30 يوم من الالتزام اليومي ب 30 يوم للتعلم وللفشل وللتطور في نفس الوقت. يعني حتى لو انا ما حققتش الارقام ديت انا كسبت عاده وكسبت فكره قيمه جدا بالنسبه لي، واهم حاجه ان كسبت جمهور بيشوف وبيتابع، وده حاجه كبيره قوي بالنسبه لي، بالظبط زي ما يكون كسبت نسخه مني
بالظبط، ودي حاجه عظيمه جدا وفوق راسي. عاوز اقول لك على حاجه، اكتر حاجه بتخوفني ان اعدي على الحياه من غير ما اسيب اثر. قناتي دي مش مجرد مشروع يوتيوب، ده صوتي وده المشروع اللي انا قررت اواجه بيه نفسي. ومين عارف ممكن بعد التحدي ده يا سيدي الاقي طريقي كمحتوى مفيد وفني، الاقي مجتمع بيتابعني وبيكبر معايا كل يوم، الاقي في نفس الوقت فرصه عمل جديده بسبب الفيديوهات دي، او حتى يا سيدي الاقي نفسي. فلو لسه بتتفرج على الفيديو لحد دلوقتي فانا بدعوك تكون جزء من الرحله. اكتب في التعليقات انت شغوف بايه، ويا ريت تعمل لايك وسبسكرايب، مش عشاني بس لكن علشان تتابع تحدي يمكن يغير حياتك.